الداخل. داخل منها. حبيب. هذوك خليهم ثم. دينا موديل. ديت coton carré في béquet orange، في ال orange هكذا، الله العالم كاين هذا ال orange هنا. واش كاين؟ هذا ما كاينش، هذا مش cosmétique. رمانة، هزي ال bébé، هزي ال bébé خالي. بيع بور هذا شحال؟ اللهم ثبتني، 630 خويا، السومه ولا ارواح. شوف. يا ولا دولار هاك خويا، يا ولدي في الشباب، هز شوف bras aluminium ويزدك حتى 24 شهر. ان شاء الله. حاجة في الشباب خويا الغالي. امهات الغاليات، صباح النور، صباح الفل، صباح الياسمين، مرحبا بالجميع. امهات الغاليات، خيروا لي لوازم رضيع، راهو حاضر ناظر خويا الغالي. هذه هي اللي ديت المرة اللي فاتت، هاي عندنا دوكا هذه وعندنا هذه، فيها deux modèles، 30 والاخرى 35، فيها 60 60 خويا العزيز. هذه فيها 120 كاريات صغار وهذيك فيها 120. ايوه، ما ندي من الاخرى خير. حط تليفون ميديكم وليداتي. هاي اسامه، خلينا نخدموا على رواحنا، خلي يطلعوا شوية العجايز. العجايز، صباح النور، مرحبا بخوتنا. شارك مع ال live وانا. هاي روح، هو عادي عادي، هو نوجه خويا اذا حرج فيها لا. لا لا لا، هذاك السرير. سرير، هاي وش بيه؟ مارا هذا. ضمارين. إيه. هاي. الو، 35 فيها 60. السونايكول حبيب 35 كيما دوك هكذا مدام. شوفي شوفي l'affaire madame، هذه ب 35 كي يسلكك ربي يا اختي، كيما قلنا تمسحي بها صغيرك بالدرجه. deuxième fois نهزو منها صفحة نحطو على صوره الصغير به دواء الاحمر ما يخرجناش في القش تاع صغيرنا. سونايكول مدام، ما تدي كتانه ما تكسري راسك. كيما نقولوا حاجة qualité، بسم الله ما شاء الله، ما فيهاش l'alcool، خيرات ربي، حاجة زاهيه باهيه. La date بسم الله ما شاء الله حتى 2029، خيرات ربي. والسعر تاعها قداش؟ 35 البنات. Brosse à dents، brosse lave-biberon، نسميها كيما تبغي يا اختي كريمه. السعر تاعها قداش؟ 25000. Bien sûr عندنا في الكبير 25000. La couche تاع ال bébé كاين، la couche تاع الزيادة كاين. المهم خيرات ربي تاع article، بسم الله ما شاء الله. عندنا cabas تاع الباندي هذه البنات، série 5 كيما راكم تشوفوا هنا. شوفوا خاوتنا كيما رانا نشوفوا هنا، بسم الله ما شاء الله، 425 فيها خمس قطع، bien sûr فيها sac à dos البنات، زيد فيها pochette وبساط وال cabas ال moyen وال cabas sac à maman. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. Les couleurs البنات، فيها les couleurs كي نقولوا فيها بسم الله ما شاء الله، عندنا فيها ال rose وعندنا فيها ال gris وعندنا فيها في البيج وعندنا فيها في ال grenat. واللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال محمد. بسم الله ما شاء الله. يلا بني ادم، حضرنا تحت باب الغالي، هي حضر تحت باب الغالي، هاي قلع قلع تحت. هروى اسامه، هروى هروى هروى، باب بين فكوا لين هروى. صوب السرير تاع المارا هذاك طاب الدنيا تاعو جاية. بالبيبان، زوج بيبان خويا الغالي. ال motif فيها؟ Motif تالي تقول عندي فيها ال motif، deux motifs، الله العالم، فيها غوتشي وفيها واحد شحال. واحد LV واحد غوتشي. هاي. فهو مارا وهي LV. ما يهمش حنا هذيك راهي l'insigne، في l'insigne برك في الخزانة. حبت نحي لها l'insigne direct، نحيو لها l'insigne تعيشي زاهيه باهيه. اختي كريمه، امي عطيني شوية وقت برك دوك نرجع لك امي الغالية، سامحيني. شوف البنات، بسم الله ما شاء الله، جبت لكم شال، جبت لكم زوره، جبت لكم ال drap، سميه كيما تبغي يا مدام. حاجة تاع صيف، حاجة qualité تاع صيف باه تخرجي بها الفرح تاعك يا مدام. شوفي les couleurs فيها، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. السعر قداش؟ 150، 150 صح. كاين deuxième motif، deuxième motif، بسم الله ما شاء الله، خيرات ربي. هذا مدام راه في بلاصة ال drap، اللهم بارك، بسم الله ما شاء الله، فيه 80 عرض على متر. السعر تاعو ب 100000، السعر تاعو ب 100000. انا بخفيف برك سي اسامة. هذا cape مرسوم، بسم الله ما شاء الله، مديسيني منا من هي مطروز، فيه قلمونه، فيه la capuche، كيما تسبغ يا مدام. السعر تاعو ب 150. Bien sûr فيه ال bleu، فيه ال rose وفيه في الباج. صح. Troisième motif هذا 85، هذا الموديل 85. هذا cape ولا شال ولا drap، سميه كيما تبغي يا مدام. المهم فكرة تاع صيف باه تخرجي بها الفرح تاعك يا مدام. 85000، متوفر فيه deux couleurs. صح. جبنا لكم هذه الروبه البنات، روبه بسم الله ما شاء الله، روبه بسم الله ما شاء الله، 150، 150 بسم الله ما شاء الله. شوفي les couleurs اللي فيها، روبه تاع عيادة، تاع تقليش، تاع تبيس، سميها كيما تبغي يا اختي كريمة. وصغيرتك والبنوته تاعك تعيشي تتقلش. عندني هذه يا البنات 95000، 95000 madame، papoteuse، اللهم بارك، بسم الله ما شاء الله. ونزيدوا لها معها bandana والحكاية زاهيه باهيه، اللهم بارك اللهم بارك. الوان تاعها يهبلوا البنات. ورايحه ربنا بنتي، ورايحه خالي، ايه هز رمانه. قماط راهو 10000 البنات، قماط راهو 10000 البنات. كتات نتاع قماطه 12500، ال paquet فيه خمسة وانت بقدرك مدام. واش درتي لها؟ هاي تبكي، روحي بدي لها couche، هاي روحي بدي لها couche خالي. هاي صح قماط قلنا صاي وسما. شوفي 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 l'affaire madame، شوفي هذا تريكو تاع زيت استو فيه ال blanc فيه les couleurs بنات كيما راكي تشوفي. شوف يا مدام، حط لي لهنا اسامة. شوف وليدو كي سلكك ربي اختي، صغيرك راقد على ظهره كيما هاك وانت تلبسي بالجهة اختي كريمة، بيه ما يعيطش ال bébé يقولوا ماما عذبتني في النهار الاول. هذا ب les couleurs البنات، السعر تاعو 12500، 12500 السعر ولا اروع. او خلصنا اللي هي ما كانتش حبه يعني بدك نطرحوا خلص هي. دوك رجلها دوك رجلها مادام كاين رزق ما تخافش. ليه يجي كل روح اسامة برك ما تلعب. يلا شوفوا البنات، هذا في ال blanc couleur تاعو كتان والله واش 10 على 10، كتانو في الكتان بسم الله ما شاء الله. خيط ما كانش هذيك نيلو بوليستير منه من هي coton 100% اللهم بارك. 12500 تاع زيت، هذا تاع ال démarrage تاع سبيطار النهار الاول. يلا زيدوا له. نعم نعم رمان، اروح شوف السي وسام اروح. المخدة تاع رضاعه البنات، عندنا المخدة هذه تاع رضاعه bien sûr، ترضي صغيرك حطيه في النص مدام، بيه صغيرك ما يرجعلكش الحليب. السعر تاعو ب 120000، السعر تاعها قداش؟ 120. les couleurs واش فيها؟ عندنا فيها ال rose هذه، وعندنا فيها هذه ال bleu bien sûr، عندنا فيه هذه اللهم بارك بسم الله ما شاء الله، وعندنا فيها الدحماني هذه مدام تستعمليها انت قبل ما يجي ال bébé تاعك، ديريها قدامكم مدام باه ما ترقديش على ال bébé تاعك. اللهم بارك وزيد في هذه النعمة. السعر تاعها قداش قلنا؟ 120. هذه ناموسيه تاع السرير، ناموسيه تاع السرير راهي متوفرة البنات، ناموسيه تاع السرير راهي متوفرة، السعر تاعها ب 180000. les couleurs فيها ال bleu فيها ال rose فيها ال blanc. يلا صح هذه cosmétique، لا هذه لا انا في ال cosmétique. شوف بسم الله ما شاء الله، شوف بس واش عندنا؟ عندنا lingettes Sonacol، عندنا صابون bébé منا من هي، عندنا ال coffret هذا شوف الله يبارك، coffret the best واش فيه؟ فيه شامبو، فيه الحليب، وفيه الزيت، وفيه بودر، وفيه double lait، lait تاع la couche و lait تاع ال corps، gel douche shampooing هكذا. السعر تاعها قداش؟ 275000، 275000 بني، فيها 7 قطع مع ال coffret. هاك معايا 275 فيها 7 قطع و coffret. احسبيها كيما تحب يا مدام ورواحي توالي، احسبيها كيما تحب يا اختي ورواحي توالي. اللهم بارك. واش فيها؟ فيها la couleur هذه وفيها la couleur noir وسما، هاي noir تاعها ناجحة بنيه صح. بين قرا متوفر السي اسامة 50000، الناس كل تحوس عليه 50000. رانا حاضرين ناظرين بليكو فيه واحد الريحة. شوف شوف اقلب اقلب شوف شوف ايه هنا توالي. الله اكبر. بعد شوف ليه، شم شم شم. الله اكبر عليك. هذا كي تغسل القش تاع صغيرك بابيها العشوه كي يجي يقول لك لا مادام ما غسلتيليش قميص تاعي بن هذا 55000 صح. وجنه هكذاك وكاينه اسامة من جنة وكاينه، اصبر تشوف. même جنة وكاينه 55 في اي طرتين، 55 في اي طرتين بني. اشفع لي فيا اسامة كي يجيو خاص باه ما تخيرش كل حاجة. شوف عطني هذا السيبوره اسامة، اعطيني bébé خالو، اعطيني bébé madame. هذه كي دوشي صغيرك كيما دوكا هكذا، صغيرك راه ما يزلقش ميدك مدام. حكاية زاهيه باهيه، ما تعيطيش لعجوزتك وما تعيطيش لامك قال اما روح حكمي معايا باه ما يطيحليش الصغير هكذا مدام. حطي في الدوش مانيش على بالي من هي عنده les ventouses باه ما يزلقش الصغير تاعك. Les ventouses سي اسامة حكاية 10 على 10. السعر تاعو قداش؟ 60000، 60000. خلي اختك تفوت اسامة. 60000 مدام قال شي صغيرك. شوف شوف خلي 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 ما تمرش بيش. شوف شوف l'affaire، شوف l'affaire، شوف l'affaire البنات. 35 هذيك تاع مولاتهم ارواحهم كاين لداخل. مدام خلي اسامة ما تمرضليش بيه اسامة الله يسترك، رانا مع الناس. porte-sucette 35 12500 madame. Porte-sucette 35 تولى مع الكاميرا تاعك اسامة. 35 35 فيها les couleurs بسم الله ما شاء الله. المهم فيها 6 les couleurs. Porte-sucette 35000. شو la tache تاع sucette تاع العيادة من هي تعدل روحك اسامة. La tache تاع sucette فيها اشكال والوان. قمايط اختي هي 12500 القطعة، 12 ونص القطعة. كاين داخل مدام، فوتي داخل دوك تلقاي خيرات ربي. هذه كل la tache sucette بسم الله ما شاء الله. 50000 على بعضهم اسامة، 50000 50 تدي اختنا واش تحب. حبيت تكتبي اسم صغيرك مدام، قال شي صغيرك لهنا وقال لي. حبيت قال شي صغيرك لهنا مدام وتكلي على الله. هذه coton carré، هذه coton carré، هذه كي سلك ربي يا مدام، امسحي بها ال bébé تاعك. Deuxième هزي صفحة حطي على صوره الصغير وقمطي مدام. باه دواء الاحمر ما يخرجكش في القش. صح زيد زيد زيد. عندني هذا coffret thermomètre، هذا فيه coffret مجمول من كلش. السومه تاعو قداش؟ 135 135. فيه ال bleu فيه ال rose. صح sac toilette تاع bébé، sac toilette bébé زاهيه باهيه بسم الله ما شاء الله. قداش السعر تاعها؟ 35 بوني. راحيه ولا اروع. اليوم السومه تاع اليوم حاجة خلاف. اليوم جينا بالقصف، ما جيناش بتاع واحدة واحدة. 35 مدام، قال شي صغيرك مدام. 35000. زيد زيد بني الغالي هنا واش كاين؟ صح الام هذيك اللي عندها مشكل مع ال bébé تاعها كي ترضى يرجع لها الحليب. مدام اذا كان عندك مشكل ترضي في الصغير هو يرجع في الحليب. هاي المخدة orthopédique زاهيه باهيه كيما دوكاك. هات شوف يا رمانه، ارواح يا رمانه كاتي له. تعيش خويا حكم عليا تاع الكورونيا وخليني نروح. دقيقة واحدة دقيقة واحدة، اعطيني شوية وقت بركة. يلا البنات قلنا هذه المخدة تاع رضاعه من هي، حطي صغيرك كيما هكا مدام، صغيرك راه ما يرجعلكش الحليب. زاهيه باهيه حكاية بسم الله ما شاء الله، حكاية بسم الله ما شاء الله كيما راهو راقد الجوار منها. السعر تاعها 125000. صح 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 صح. منا مازال يوم مازال شهر مازال درا والله غير خيرات ربي. شوفي شوفي l'affaire مدام، شوفي شوفي l'affaire. ال drap في الشباب في الشبوبي ب 150 ب 150 مدام. Motif ينسيك في motif. كاين الله يبارك الله يبارك الله يبارك الله يبارك. كاين 12 motif سي اسامة. هذا ونزيد لك هذا يا ولدي 12 motif. Les couleurs ما تهدرش، les couleurs قالها الفانزا حميد روح. Les couleurs خيرات ربي. هنا هذه شوف روبه في الشبوبي، هذه روبه في الشبوبي قداش؟ 75. عاود رجعتها رجعت صح. قلنا هذه 75 البنات. امهات الغاليات الفوطه تاع ال bébé راهي كاينه اشكال واحجام والوان خيرات ربي. عندني هذه 3 ب 10000 هكذا، 3 ب 10 مدام. فوطه تاع bébé 3 ب 10 استعمليها تاج غابل من هي. المهم 3 ب 10. الفوطه الكبيرة عندنا، الفوطه الصغيرة كاينه. المهم خيرات ربي تعطيك. هذا من فضلك يا رب. شوفي هذه مدام 35، هذه ب 35. جا البنات 35 الفوطه هذه 35 فيها بنات وفيها دراري. صح عندنا ال siège auto منها. يا كي طيح عندنا ال siège auto في هذا يا رب مانا روحي منها، روحي روحي تول ماما كي كشروده كي كشروده. ها دوشتيها راكي دوشي فيها. هيا خلاص دوشيها وبدلي لها couche. احسنتي يا كشروده مدام. 630 فيه الروج فيه ال rose فيه ال bleu. Les couleurs تاعو بسم الله ما شاء الله. 630 630 يهزك من ال bébé حتى 24 شهر. هذا فضلك يا رب. زيد واش مازال عندنا من هي؟ واش كاين عندنا؟ هذا كرسي البنات. نرجعوا اسامة خير نلعبوا لخوتنا والله. البنات عندك محيبسه كيما نقولها اكرمك الله. شوف يا مدام زاهيه باهيه، صغيرك خدم خدمته. هزي اختي وراهي نطواي غير الفكرة هذه. شوفي اللهم بارك زاهيه باهيه. ها خاصنا نجيبوا له الدحمون. ها يا مدام صغيرك راهو يقعد يتقلش، صغيرك يقعد يتقلش اختي، ما تضاليش تستناي فيه كيفية منا من هي. اللهم بارك وزيد في هذه نعمه. خاوتنا ادخلوا للصفحه تاع خيروا لي لوازم الرضيع. ادخلوا لهذه الصفحة. اصبر تشوفوا السي اسامة، هات شوف اسامة، هات باه ما نطولوش على خاوتنا ان شاء الله. امهات الغاليات ادخلوا لهذه الصفحة، خيروا لي لوازم هذه جماعة اليوتيوب من هيك et cetera. ادخلي لهذه الصفحة مادام راكي تصيبي كلش بالاسعار تاعها، كل حاجة بالسعر تاعها. هكذا اختو كي نقول لك كل حاجة بالسعر تاعها، même اختي تحبي كي نقول تصوري حاجة ندز لك خويا الغالي قاعد توجد لصغيرك، ارواح جيب الصرف والله نقلش لك خويا وليدك ان شاء الله. جيب الصرف برك خويا العزيز، وجيب المعلمة وارواح نقلشك خويا الغالي. صدقني بالله العلي العظيم غير تخرج زاهي باهي متول خوك خيره. هذا من فضلك يا ربي. تحياتنا الامهات، من يهمها الامر ومن يهمه الامر، هاي الصفحة تاعنا ومرحبا بالجميع. نحيي من الطريقة اسامة، هاسنا نعاودوا لخوتنا جدد واش عندنا منا من هيه. اسامة هذه نحي لي من الطريق، هذو نحي من الطريق. خوتنا منا كيما نقولوا واش تحتاج ال bébé وقتنا ان شاء الله. broches ما شاء الله، sucettes منا من هيه يا ولدي لا نهاية، لا نهاية اسماوات. واش نعيا نسمي لك، واش نعيا نسميك الاسعار والاشكال، والله كل خير متواجد ان شاء الله. راهو كل خير عندنا ان شاء الله. grenière زاهيه باهيه تا خارجه في التشبيه في الشبوبي كيما هكذا بقداش 85 ومنا ب 100,000. هيا استك على اختك سي اسامة، هيا ريق ريق 220. حلال عليك، حلال عليك 220. هيا ناجحة ناجحة مدام. هذه شوف خويا الغالي، شوف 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 خويا الغالي، شوف ابو جود اخي الكريم، شوف شوف خويا الغالي. عندك شوف grenière فيها قداش série 4، اللهم بارك بسم الله ما شاء الله 140 خويا الغالي، وعندنا منا ب 120 خويا الغالي. المهم شوف اسعار بسم الله ما شاء الله، اسعار في القمه بسم الله ما شاء الله. واش يحتاج ال bébé تاع خويا الغالي مرحبا. منا البساطات، شوفي بساط كيما دوكا هكذا، بساط هذا تاع الباندا بيه بالمخده تاعو قداش 70,000، 70,000 فيه ال rose وفيه الروج 70,000. منا من هي السر السياجوطو. المهم كل خير راهو كاين. les poussettes عندنا من 950 وطلع حتى 1700. les poussettes عندنا من 950 1700، 1,700,000. انا 35 35 150 بنتي. هذيك مدام دوري تشوف الوجهة 150 اختي. تاع مزوج جديد ان شاء الله بالطهريه ان شاء الله تفرحي بصغيرك. امهات الغاليات تحياتنا لكل ام ان شاء الله، وتحياتنا لكل اب ان شاء الله. بما يغيرش خونا الغالي هذاك يقول لك لا قلت الام ونسيتني انا. خويا الغالي البركة فيك. شوف دوح كيما هذا في الشباب اللهم بارك 570,000، هذا 870,000 الكبير. هذا سرير خوتنا وما نعطيكش هذاك السرير. هذا خويا راك شابع dessin، شابع حروف l'alphabet منا من هي شخبط شخابيط. الدعوة هانيه والبطيئون. سرير سرير قداش 120 120 برك اختو، 1,500,000. سرير بارك سميه كيما تبغي، 1,500,000 1,500,000 1,500,000 1,500,000. البانيو عندنا من 70 ل 150,000. يلا قلنا اليوم جيناكم بالقص، ما جيناش بالسعر العادي. السعر العادي صاي خبينا جداه. حضروا تحت نشوفوا واش كاين تحت الدروج. خاصني نشوف يا رمانه. هيا ريق ريق اختك سي اسامة. خاصني هيا ريق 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 خاوتنا. السرة تاع ال bébé poussette المشايه، المهم كلش كاين، كل خير كاين. هذا من فضل ربي، هذا من فضل ربي. شوفي سرير مدام كيما دوك هذا تاع النحوله قداش 1,500,000. سرير في ال HDF، سرير في الهبال، سرير حاجة خلاف مدام 1,500,000 بيه بال commande تاعو. سي ادم هاو سي ادم تاعي، سي ادم راقد. خاصنا تفوت اختنا برك ونعاود نرجعكم من 1,500,000. سرير زاهي باهي اللهم بارك 570. سرير balançoire، شوفي بسم الله ما شاء الله. هذا فراهو في لوندو البنات، وعندنا من نفس السرير. المهم يا الباندا حميله روح خويا الغالي، الميدان اللي تهدر 1,500,000 بيه بال commande تاعو 1,500,000. حطب HDF مينامين لخاوتنا، الحطب راهو في ال HDF والمينامين، هذا كلشي HDF، هذا noir كلشي HDF. 1,500,000 بيه بال commande تاعو. مرحبا بالجميع، تحياتنا لخاوتنا. خيروا ليلة وزم راضية، مرحبا بخاوتنا ان شاء الله. من يهمه الامر ومن يهمه الامر، اكتب في جوجل ماب خيروا ليلة وزم راضية راك تصيب روحك تولنا. اكتب تحطيم الاسعار اواني منزلية تصيب روحك تولنا. خوتنا مرحبا بالجميع. Poussettes كاينه، ام ايه ربي يبارك اختي الغاليه. Les poussettes كاينين، بسكليتات كاينين، ارجوحه كاين، المهم الدنيا هانيه. اللهم بارك. roulement كيما هاك البنك 250، خليه يعيش يتقلش. خوتنا الله يفرنا بغير ذنوب ان شاء الله، وربي يرزق كل انسان محروم من ذريه. ربي ينجح وليداتنا ان شاء الله من الابتدائي حتى جماعة الباك ان شاء الله، ربي ينجحهم ان شاء الله يا ربي. واللي يخدم راهو ينال، من الاخر اللي يخدم راهو ينال. ربي يشفي مرضانا ويعافي مبتلانا ان شاء الله، وربي يرزق كل انسان محروم من ذرية ان شاء الله. ربي يرزق كل انسان محروم من ذرية ان شاء الله. تحياتنا لخوتنا ومرحبا بالجميع. هاي والله.